شنو هاي؟ بث مباشر، تعالوا خلينا نسولف. شو ما حد؟ شنو؟ من عيني. هلو، منورين شباب. يا ابوي، شلونكم؟ بث، هذا بث مسوين. ادري، شنو ما ادري؟ شلونكم؟ هاي شنو هالنماذج؟ صدق تحجون؟ الله يطيح حظكم. لازم اليوم اكتب لهم فد شي. لك هذا غلط علينا. ايه. طيح الله حظك. آه. يا اخم يا هتلي. هاي شنو هاي؟ هتلي؟ هتلي مال شاي؟ نبي يحشش، اذا انا اسمع الا طيح حظ حظه. دروح الله يا الله. يلا. شنو ذولا؟ بعدهم هنا؟ ايش قد ادب سيزيه؟ لكم ادب سيزيه، بعدكم هنا؟ حبيبي حمودي، نورك قلبي، تاج راسي. لك هم رجع هذا، لك عناد على قلبك. هذا- الا ابقى على البث. اليوم. لكم والله خربتوا الفيسبوك. لك هاي شلون شغله اليوم؟ لك هذا منو؟ اوكي بالله عرفته؟ لك هذا. لك هذا عرفته فرعي. لك خرب، شو اسوي؟ لك عرفوني، خل اطفر. هو. لك جايك انا علمك الا سحلك سحل. شباب، من رخصتكم مسجي. بس السجين اكو، بس اكو ثواني. وين حطيت ابو شي؟ وتروحون السجينه جينا. لك جاي ها. تغلط علينا بالتعاليق بالبث؟ تغلط علينا؟ استاذ العزيز، يعني انا اذا ادش، يعني اذا هيك وجوههم مقرفعه مسوي بث مباشر، شو تريد نسوي؟ لو غيركم حاط كيلو جل بشعره وفاتح بث مباشر ولازم تليفونه، شو تريد نسوي يعني؟ شو تريدني؟ يعني انتم ناس معوقه. لو هاي البنية اللي طلع جسمها وترقص، تقعد تقعد. يعني شو تريد يصير مدرس رياضيات؟ تريد يعني علموه؟ انا ما ادري. مدرس رياضيات؟ انت دير بالك تحكي بالرياضيات، انت 1 + 1 ما تعرفه، ارجوك عوفني بحالي. شباب، البث المباشر ما يصير على اشياء تافهة، على مثلا قاعد تشرب نرجيله. والله ابتسام قوي. شو اسوي؟ متى تطلع؟ اطلع اطلع، والله خسيتني. شباب، البث المباشر لازم يكون بهدف، مثلا مقابله ويا فنان، مقابله ويا شخص، تعلم شنو البث المباشر، مو قاعد لازم تليفونك وصاف اللي فوق. ويتبحوش بخشمي. بعد خشمك، نرجيله بعلقي. ونرجيله ولابس تيشورت. فانيله. يا اخي ارتقوا، والله مو هيك البث المباشر، البث المباشر يسوون فيه مقابله ويا فنان، مثلا عندهم جلسه تصوير، يصورون الكواليس مالتهم مباشر حتى الناس تشوفه، انت شنو بالله انت؟ كلك عمرك 13 سنة قاعد تخابر مثل العينتين. لك تغلط علينا. ايش عليه هو؟ ايش عليه؟ شنو التدخل؟ مش مباشر. شنو التدخل؟ السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اهلا بكم بحلقة جديدة من قناة يوميات واحد عراقي. اليوم ممكن اشتراك بقناتي؟ انا والله مردود اربع حسابات. انا مردود. اربع حسابات مردود. ردها. مردود، انا يوم يصير عراقي انت قبل بنزل. ثواني والله بس شوف اشتراك بس هيك، ها هي. بس اشتراك شوي، اشتراك. اشترك بقناتي. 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 اشترك بقناتي، بس شوي قناتي. اشترك بقناتي انا. اشترك بقناتي. لكم بس بس خنقتوني، الله يطيح حظكم. قناة زبالة مثل قنواتكم، اشترك بقناتي اشترك بقناتي اشترك بقناتي اشترك بقناتي، ما تستحون. خبطتوني، دمرتوني، التعليقات مالتكم كلها اشتراكات. يعني اولا قناتكم فارغه، ثانيا ما بي فيديوهات، ليش نشترك بيها؟ شو مقدمين انتم للعالم؟ ذبحتونا ذبح بها. طبعا بس العراقيين هيك على فكره، ماكو باقي الدول العربية يقولون اشترك بقناتي، بس انتم حتى هاي شوهتوها، حتى بهاي يعني مش احكي هسه والله عيب. هسه انت بس اشترك وما عليك ترتاح، بس اشترك، بس اشترك، بس اشترك ترتاح. انا باع، بس شنو طموحي؟ اوصل 10 مشتركين، هسه انت صرت انت تدوس تصير 4، ما بقى لي شيء بس 6. انت بس اشترك بقناتي الايد ترتاح. بس يحط ايده. بس حط ايدك. شباب، اذا عجبتكم الحلقة سووا لها like، واذا ما عجبتكم سووا لها dislike. ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم، اذا عجبتكم اشتركوا بالقناة وسووا لي like على صفحة الفيسبوك. واشتركوا ويانا عليكم والله. يلا روحوا، bye bye.